3 يومين بعد. زين، ايش راح تشتغل؟ ها، شكرا ابني، شكرا. استريح استريح. ان شاء الله من اطلع التقاعد راح افتح مكتب تشغيل كل شيء وكلاشي، من بناء العمارات الى حفر المجاري، طب، هندسه، كيمياء، فيزياء، فيز، سفر، وحتى زرق الاوبر. زين، احنا وياك سوا؟ طبعا سوا سوا. سوا. كافي، رحم الله امك وابوك، كافي. صدق اذا قالوا اذا طابت الانفس غنت. الله، ايه. ولا ولا. شنو انت؟ ولا ولا ويلا. الله يا جارة بنت ابوك، خبرتينا مو طبيعي ورحب مو طبيعي. عبالك كاظم الساهر. فهمنا فهمنا. عبالك فرج وهاب. والله افتهمنا. عبالك سوزان عطيه. فهمنا. عبالك عمو بابا. فهمنا. شنو هالصوت؟ عبالك احمد رمزي. كافي، لوقي ابن اللوقي، يا فاشلين الهنود باللواقه يا يابا. مو طبيعي. فهمنا والله. شنو كان يهم؟ لا، لا. انا معجب بصوتك جدا معجب. لحظه بابا، انت تغني؟ نعم. يقوم تعال. نغني يلا. اسمع، السهل علي من المستحيل، غنينا يلا. وبتاريخ 9/9/79 سلسلة الحفلة. الضابط، الضابط ابن الرجع، الضابط. جارة، شنو يا سليمان؟ نعم سيدي. شنو يا سليمان جارة؟ سيدي، مو كنت تحقق. شنو واحد من يقدر الجارة من يقدر ينام؟ شلون حل الخبزة؟ شنو هذا؟ في حاجه خبزته يروح المختبر. سيدي، مو قلت لك احقق احقق، بس شوي حققت يوم عنف ما يقدر يعترف فيه. حقق بس عليك. نعم سيدي، نعم سيدي، تؤمر امر. اسود. هاي على اليمن. ما عليك، هذا فراش الرجال هنا. انا من قلت لك. العفو سيدي، مو عليك، مو عليك. اخبار. على اليمن. ما عليك، هذا واحد يجي عند الرجل. لسانك قصه. ولك لسان ما تقصه. مو عليك، مو عليك سيدي، مو عليك. طبعا. هاي على اليمن. هذا ابو كيف سريع وطبعا. رجعت. على ما قلت. انت مو عليك، مو عليك يا سيدي. اشبه. على اليمن. ما عليك، هذا واحد ابو جام. اللصم. ولك على من الرجل. مو عليك، مو عليك. شو قبل انا شنو؟ ولك اعلم. ايش وين شفت؟ مو عليك سيدي، والله ابوي مو عليك. ايه والله مو عليك. حيوان. حيوان. على اليمن. عليك. كبر دمتي ولا كبر دمتي، صار وجه احمر، صار بيا ابو حمار. ايش قال لي؟ ايش قال لي؟ قال لي حيوان. ايه. بس ولوك اقعد اسود، استحوا شويه، عيب عليكم، شرطي مداريكم، رقص وغنى ومواكيل وكبسله. عفو عليك انا خالد. عمو عمو، ايش قد عمرك صرت لوقي؟ تعال تعال. نعم عمي. انا جدا احترمك. اشكرك عمي. لان انا وينك هيك سجين محترم. نعم عمي. مضبط. انا لازم اساعدك ابني. اشكرك عمي. انت طبعا مجرم كاتل 8. اثنين.